السلام عليكم بناتي خوتي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير مزيان الحمد لله. نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الوصفه تي راه فايته مجرباها. صالحه للبارد وداكشي، زوينه ماشي زوينه حتى هي، فعاله زعما ماشي. غنقدم معكم ان شاء الله. غندير لكم هاد الليمون. هذا كاين اللي كيقول ليه الليمون، كاين بعض المناطق حنا عندنا في المغرب كيقولوا ليه التين والليمون. اي واحد كيقول ليه الليمون، في البلدان الاخرى يقدر كيقول كلشي كيقول ليه الليمون، انا ما عرفتش. المهم الليمون تاع الماكله، الليمون تاع الماكله. غادي واحد الطريقه زوينه باش غادي نصيبوه. غنوريكم كيفاش غادي ندير ليه. كنصيبوا معاه العسل، كنديروا ليه العسل اللي عنده العسل البلديه هذيك افضل، واللي ما عندوش العسل البلديه يدير هاد الماركه هادي. هاد الماركه هادي زوينه، هاد الزمزمي، العسل الزمزمي، هاد الماركه هادي زوينه. غندوزو ان شاء الله للطريقه وكيفاش هادي صالحه للكبار الصغار، اللي صغيورين اللي سميتو صالحه ليهم، يعني صالحه لكلشي. هي كتبقى في الكميه، اللي صغيورين راه كنعطيوهم غير القياس حتى نصور نقول لكم كيفاش. المهم ان شاء الله دابا غندوزو للطريقه كيفاش ان شاء الله. غادي نشدو هاد الليمونه هادي وغادي نشويوها فوق العافيه. حنا درنا دابا هاد الفحم، هذا الفحم الفاخر ولا الفحم، كاين اللي كيقول ليه الفحم. غنشدوه غادي نشويوها حتى غادي تولي لينا كحله كلها كحله، وتعطي الريحه ديالها. بالله راه سخنات من الداخل، ملي كتعطي الريحه ديالها مجهده بالله سخنات من الداخل. غادي نديرو هاد الشوا فوق هاد العافيه هادي فوق الفحم. اللي عنده شوايه يديرها فوق الشوايه اللي سميتو. المهم تحط فوق العافيه وصافي حتى تشوى تولي كحله، وتعطينا الريحه ديال الليمون. ملي تعطينا الريحه ديال الليمون بالله طابت من الداخل، سخنات من الداخل، يعني ماشي غطيب تبقى كتسخن، كتعطي الريحه ديالها، كتحس بالريحه ديالها بالله سخنات من الداخل. سخن مزيان وندوزو دابا تشوى لينا مزيان تولي كحله. واخا تولي كحله من الداخل كتبقى ما فيها والو، تولي لينا كحله. ندوزو ونوريكم الطريقه كيفاش غادي نستعملوها وكيفاش نديروا ليها ان شاء الله. تشوى معنا ان شاء الله وغادي نوريكم كيفاش. من بعد ما درنا بقينا نقلبوا فيها حتى ولات لينا كحله بحال هكا. اللي عنده المجمر كبير يدير المجمر كبير، دغيا غتشوى ليه. انا درت غير هاد الصغير. نبداو نقلبوا فيها بحال هكا وما نحاولوش نتقبوها، لا نحاولوا نقلبوها بحال هكا كل مره حتى تطيب لينا. او سميتو انا قلت الليمون حيت حنا في المغرب كنقولوا الليمون اما التين، ولكن كاين سميتو اخرين غيفهموا بالبرتقال. يعني باش كلشي يفهمني، هذا البرتقال كاين اللي كيقول ليه برتقال. المهم حنا قلبناها دابا كتسخن تولي تحرق. ونقلبوها هكا شويه بشويه حتى كانت كطيب. صحيه هذه الانسان يستعملها بلا ما يحتاجش سيرو الكحبه وداكشي. دابا انا درت هذه على حساب الكحبه اللي كيكحب، اللي كتجيه الكحبه مع تقلبات. دابا هذا الجو بنادم في الصباح كيلبس بزاف، عاوتاني وسط النهار كيتعرى صافي كيضربوا البرد. يعني الانسان بلا ما دابا يبقى عادي يمشي يشري السيرو يشري شي حاجه، صافي الا كانت شي حاجه مجاهده بزاف وداكشي فهمتي. اما الانسان اللي غير ضاربو البرد وداكشي كيشد الليمونه كيشويها بحال هكا، كتسرح الحلق هنايا والصدر مزيانه للصدر. نقلبوها شويه بشويه حتى كطيب. راه كطيب بسهوله يعني ماشي.
دابا نحيدو هادو اللي عندنا هنايا، وغير وحده يعني ماشي الانسان يديرو ويقول نخليها داكشي، راه غير وحده صافي، غير وحده يديرها بنادم ويديرها هكا في القريعه بحال باغا تشربي الدري في الصغير، نديرو ليها معلقه صغيره في الليل، ولا الكبير يشرب النص ديالها، يعصرها ويشربها، ماشي مشكل. اما الدري الصغير نعطيو غير معلقه صغيره. الليمونه ديالنا تشوات على الفاخر كلها تشوات. نشدوها دابا غادي غنحلوها. الليمونه ديالنا هي دي غنحلوها. شنو من الداخل كتحرقش من الداخل، كتبقى هي ولكن الطياب كطيب، الطياب كطيب. ان شاء الله غادي ندوزو ليها بحال هكا. ايوا هاد البرتقال ديال دابا باقي ما فيش شيمه، باقي ناشف. انا كنهبطو فيه لا كحوليه لا والو. نكملوها بالتعصار ونرجع لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. من بعد ما عصرناها، داكشي اللي عطاتنا البرتقاله هذه حد ديال الماكله ما عطاتنيش بزاف، ما عطاتنيش بزاف، ماشي مشكل، غير اللي عصرنا المهم نشربوه سخون طايب وصافي. هذا شويه غنديرو فيه 2 معالق صغار ديال العسل. نخلطوها مزيان بحال هكا. بحال هكا ونشربوها ملي نبغيو نعسو بحال هكا. الا كانت عندنا التربيه غير صغيره نعطيوها غير معلقه هكا بحال هكا صغيره في النعاس. ملي تبغي تنعس نعطيوها معلقه صغيره صافي. ولا كان بنادم الكبير هذاك الشيء اللي عصرت ليه البرتقاله وحده اللي تعصر منها يدير فيه 2 معالق ديال العسل ويشربها تكون باقا دافيه صافي، ما يشرب عليها لا ما لا والو وينعس. هذه زوينه للصدر، هذه داب فيها العسل، ما بقى فيها لا عسل، ما بقاش باين هكا، غير عسل دايب بحال هكا داب. هذه صحيه، هذه زوينه للصدر اللي ضربوا البرد، وهذه يدير بحال الطريقه. انا عندي هذه بالتجربه وجربتها، واكلها انايا، شربها انايا، وزوينه هذه وصحيه. هادشي اللي كاين، والانسان يستعمل هادشي ينقص شويه من الدواء وينقص شويه، الانسان يدير هادشي الطبيعي من الاحسن من الافضل. هادشي الطبيعي، والليمون راه حنا كناكلوه، ولا التين ولا البرتقال راه حنا كناكلوه. يعني المهم خصها دار فوق العافيه حتى تحرق. هي الجلفه ديالها هي محروقه كلها، ولكن من الداخل كتبقى هي كتبقى من الداخل ما محروقه ما والو. وحبذا الا كان هذاك الليمون ديال التعصار
البرتقال ديال العصير كيطلق الماء، هذه ديال الماكله ما تلقاش الماء. اما داك ديال التعصار كيكون خاص بالعصير، هذاك كيطلق الماء، هذاك كيكون فيه الماء كيطلق. والمهم داكشي اللي خرج منها راه مزيان، داكشي اللي خرج منها راه صحي وكافي. صافي وتشرب بحال هكا سخونه، ما يعبر لا بنادم الكبير، ما يعبر لا معلقه لا جوج. داكشي اللي عصرات لي ليمونه دير فيه 2 معالق صغار ديال العسل، كانت بلديه هذاك افضل واحسن. ما كانتش هاد الماركه هذه زوينه، هاد الماركه هاد الزمزمي هذا زوين. ايوا هادشي اللي غنقول لكم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى الشفاء للجميع، ونبقاو بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، ويدوز علينا هاد الشيء اللي كاين دابا ديال هاد الامراض، وتحيد كاع كامله، وتبقى غير معاوده ان شاء الله، وترجع المياه لمجاريها، وكل شيء يرجع ان شاء الله لخدمته، وكل شيء يتقاد ان شاء الله. الامور في العالم كامل، ماشي غير حنا هي مع سميتو، العالم كامل يرجع الاستقرار والامان وداكشي. هادشي اللي كاين يعني. هاد شويه شحال عطانا هنايا؟ عطاتنا 4 كاس، عطاتنا 4 كاس، يعني داك 4 كاس غادي تشرب، غادي نشربو انايا دابا ان شاء الله. هادشي اللي كاين. وما تنساونيش دعموا منكم رحمه، باش القناه ديالها تزيد لقدام، بفضل الله وفضلكم، ومرحبا بكم، وبارطاجيو هادشي راه زوين. البنادم كاين اللي عنده الفرماسيان بعيد عليه، ماشي حنا حيت في المدينه الفرماسيان حدانا وداكشي، كاينين في عروبيه الفرماسيان بعيد عليه، والليمون موجود ما يعرف ما يدير به، فهمتي؟ والله بنادم هاد الطريقه هذه زوينه. انا الاغلبيه هاد الطريقه هذه المالين الباديه اللي عندهم فرماسيان بعاد عليهم، والدراري كيكحبوا ليهم، وهادي والليمون كاين في الدار ما يعرفوش طريقته. حتى انا قالوها لي الناس ودرتو والحمد لله، لقيت عليه نتيجه زوينه. الانسان ما يخافش منه، الانسان يديرو بحال اليوم، وعاوتاني الا بقى فيه عاوتاني الا غد ليه يديرو. والليمون مزيان، الليمون ولا التين ولا البرتقال راه صحي، كناكلوه صحي، هو مسدود. اللي بغى يشويه فوق البوطه يشويه، اللي بغى يشويه فوق الفحم يشويه، لانه هو كيكون مسدود. تشويه فوق البوطه ما غيجرى ليه والو، تشويه فوق الفحم هو صحي تشويه فوق الفحم. ولكن اللي ما عندوش راه يديباني فوق البوطه، يشوي فوق البوطه عادي، ما فيه والو عادي. يعني هي كتبقى مسدوده، كتسخن وهي كتبقى مسدوده، لا غير حنا حاجتنا بها غير نعصروها ونديروا فيها هاد العسل ونشربوها هكاك سخونه صافي، ونتغطاو ونعسو، ما نشربوا عليها لا ماء لا والو، نتغطاو ونعسو صافي. وان شاء الله كداوي هاد الحلق الا كان مجروح كيداوى، كتجي ديك الجرحه بالكحبه وداكشي كيتجرح حتى الحلق كيداوى، ما كيبقاش، هي كتحيد له داكشي، وزوينه صحيه. وهادشي اللي كاين. ايوا نتمنى من الله يجربوها، نتمنى العافيه والشفاء للجميع. يعني هذه نعطيها على حساب دابا هاد الجو ديال البرد غادي يجي وداكشي، غادي يبقى انسان الدراري الصغار كيمرضوا والكبار كيمرضوا كلشي كيمرض، والاغلبيه اللي في الباديه بعادين على السبيطارات، بعادين على الفرماسيان، بعادين يديروا هاد القضيه لوليداتهم ولا حتى الناس الكبار يديروها ليهم. راه هي زوينه، راه هي زوينه ومفيده. هادشي اللي غنقول لكم. وهي دابا انا غادي نشربها، انا اصلا انا غادي نشربها. ايوا هادشي اللي كاين، ونتمنى الشفاء للجميع. هادشي اللي كاين، ونتلاقاو مره اخرى ان شاء الله. شي حاجه جديده ان شاء الله اللي تفيد الانسان، شي حاجه مفيده اللي تفيد الانسان. هادشي اللي كاين. ايوا نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله.